يا اخي يا جو، يا اخي يا جو، يا اخي ما انا عاملك انت مدير اعمالي الفنية على اساس انت الملحن يلي بدك تطلع لي. انا الليلة عندي حفلة، لازم هلا يكون في اغنية جديدة. انا شو بدي اقدم لجمهوري؟ بدي اقدم لهم قديمي؟ الفنان فوزي بولوزي ما عنده هالريبرتوار. هلا بدي اغنية، هلا سمعنا شيء من هاود اللي عم تقلي عنهم يا اخي. وقف لك دندن لي اياها هون، هذا اللحن طلع معك. يا حبيبي انا بحبك انت كمان، هيك شيء يعني؟ يعني هيك. يلا معقول تطلع معنا؟ عم فكر انه هي حلوة يعني، هيدي كلحن تركي هلا معقول يفيدنا لانه هيدا. بس سمعنا غير وحده تنشوف. يلا هيثم. لحظة، هي اقعد اقعد بأرضك. ها بس انت وياه. اخي العرض، كيف فت يا استاذي افندي؟ مزبوطة الخبرية لك. اي خبرية شو هي مسجلة؟ لا لا مش مسجلة، هيدا سي دي، هذا CD player يحاول تكبس له هون، بتحط له يعني، وفي راديو كمان. شو في بقلبه؟ في اذا بدك نعمل لك سعر. والله انا جاي ما تعمل لي سعر ولا شيء، جاي عليكم شكوى من السفير التركي انه حضرتكم عم تسرقوا الحان تركيه. حتى السفير التركي عم بدز علينا. معقول؟ نحن مش عم نعمل هيك يا استاذي افندي، وحياتك نحن عم نسمع اللحن التركي لنتعرف على ثقافتهم وفولكلورهم للاتراك. تتعرف على ثقافتهم وفولكلورهم على راسي، بس ما بتسرق غنية بامها وابوها كلها. وحياتك مش انت وغيرك. وحياتك مش عم نسرق يا افندي، انت فت علينا بطريقة كثير ولا كلمة نقصنا. هلا المهم شرف، بتقوموا معي اثنيناتكم على المخفر. لا على المخفر؟ انا الفنان فوزي بولوزي. على المخفر. لا لا انا ما بتحرك من هون قبل ما يجي المحامي. شو بتتحرك من هون؟ انا بدي المحامي. اي محامي بدك؟ انا ما بمشي. حط ايدك، افتح ايدك، افتح ايدك. ليك هيدي منيحة بتلبق مع ثيابي، خلي لي اياها بعد ما اخلص. لا بس ايدك. ما راح اروح معك. خلي لك اياها هيدي. يلا. طب لحظة لحظة يا فندم، لحظة، خلينا الخطة الف، الخطة الف، خلينا نسمعك هلا مثل اغنية هيدي، اترك لي اياها، اترك لي اياها شوي، ما نسمعك اغنية هيدي مثل جاست عاملين لك اياها بهيك وضع. شو هي تركيه؟ لا لا مش تركيه، لا وحياتك مش تركيه. يلا بدنا هيدي على الخطة الف. جايين لقطوا جملة من هون وجملة من هون وبطلعوا اغاني. يلا اعطيني اعطيني. بتقولوا ملحنين. اسمع اسمع اسمع، هي لك. يا جو يا حنون بكيتني هالوطن يا احلى شرطي واحلى شاويش، اللحن التركي باغانينا، خلينا نسرق بدنا نعيش، ما معنا ندفع تلحينا. يا احلى شرطي واحلى شاويش، اللحن التركي باغانينا، خلينا نسرق بدنا نعيش، ما معنا ندفع تلحينا. عم نشتري خالص ندفع دولار، ومنه هاللحن اللي انا قلك. مزبوط. اعتبرها توارد افكار، شايلين شي نوتة وزايدينا. ايوه. يا احلى شرطي واحلى شاويش، اللحن التركي باغانينا. حلو حلو. بدنا نسرق بدنا نعيش، ما معنا ندفع بالحين. يا يا شو هاي الحان بكيتني بالوتر لحتى. طب تعما اسرق في غير كتير، بيهبروا هالتركي بمعلقه. صحيح. يفرموا لي يا الحان تعتير، يبيعوني اياها ولاطشينا. يا احلى شرطي واحلى شاويش، اللحن التركي باغانينا، خلينا نسرق بدنا نعيش، ما معنا ندفع تلحينا. خلص خلص وحياتك يا سيدنا. هيدا لحن حلو، هيدا لحن. ليه ما بتعملوا مثل هيك الحان؟ هيدا لحن لبناني، نحن لطشينه بين بعضنا، نحن كلبنانيين. رح اطلق سراحك هلا. خلي لي اياها، بحتفظ فيه انا لابقه مع ثيابي، معلش. بدك اياها؟ souvenir، اعطيني المفتاح. خلص وانت فل الله معك. طيب. هلا بوعدك خلص الحان تركيه ما بقى نسرق ابدا. ولا جملة. ولا جملة تركيه. ولا جملتين. ولا جملتين. يلا. مع السلامة، يلا سكر الباب وراك. ليك خلص بلا تركي. عندك شيء ثاني؟ يوناني، في يوناني؟ في يوناني. حط لنا يوناني يا اخي. حط لنا يوناني.